السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما ثقتي واعتصامي وتوكلي إلا على الله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وزنة عرشك ومداد كلماتك. نسألك اللهم بمعاقد العز من عرشك، فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، أن تجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا اللهم شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا أنت يا رب العالمين وحدك لا شريك لك، شهادة عبد معترف بما اكتسبت يده من الزلات، شهادة أدخرها ليوم الميعاد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وأستاذنا وقائدنا وقدوتنا ومربينا ومرشدنا ومعلمنا وقائد الغر المحجلين الميامين إلى جنان النعيم، سيدي يا رسول الله، وإذا زرت بعد المقام قبر محمد وأبصرت مثوى الأعظم العطرات وفاضت من الدمع العيون مهابة بأحمد بين الستر والحجرات، فقل لرسول الله يا خير مرسل إن نبث كما تدري من الحسرات، شعوبك في شرق البلاد وغربها كأهل كهف في عميق سبات. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما نحت على الأيك الحمائم. ثم أما بعد، أيها المسلمون الموحدون الأفاضل، أيها الجمع الطيب، يقول جل من قائل في كتابه العزيز الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الكرام، موضوع اليوم هو موضوع مهم وخطير جدا، هو موضوع لا بد أن نضع النقاط على الحروف فيه، يجب أن لا نمر عليه مر الكرام، وهو موضوع الغضب والتسرع وسرعة الغضب. أيها الإخوة، بادئ ذي بدء ضرب مثل فاستمعوا له. في كل عام نسمع عن حوادث طرق على الشوارع، صحيح؟ كل سنة حوادث الطرق أصبحت ضحاياها أكثر من ضحايا الحروب. القتلى على الشوارع من حوادث الطرق أكثر من ضحايا الحروب. ولما يضعوا الأسباب والمسببات، ولا أقول إنه السبب الموت هو حادث الطرق، ممنوع نقول، ممنوع شرعا، لا يجوز. الموت سببه واحد وهو انتهاء الأجل. انتهى الأجل، انتهى الأجل، يعني الطرق ما طرق، غرق، حرق، موت، ندب، سقط، بده يموت. ولكن هناك أسباب وحالات دنيوية تسبب بعضها البعض. يعني حوادث الطرق لما يأتوا إلى تفصيل الأسباب ويضعونها على قائمة الأسباب يضع السرعة المفرطة، صحيح؟ صحيح؟ 90 ل 95% من سبب الحوادث والكوارث والمصائب والمآسي على الطرق هي السرعة المفرطة. ظل 5% 10% لعطل في الكوابح، عدم جاهزية السيارة، لإعجال ماسحات، الميكانيكية تبعت السيارة غير تقنية، مش مضبوطة. يعني أيها الإخوة، إذن السرعة المفرطة هي تسبب حوادث. وهناك حوادث طرق اجتماعية كل يوم بتحصل، طلاق نسوان، قتل، ضرب، أذى، كل هذا من أسبابه هذه حوادث الطرق الاجتماعية السرعة المفرطة في الغضب. لما الإنسان بيسرع وبتسرع بالتصرف تحصل المآسي وتحصل المصائب. السرعة دائما سبب لكثير مصائب. فالغضب أيها الإخوة الكرام مذموم في الإسلام بالشروط التي إن شاء الله سنتكلم عنها بإذن الله. ولكن قبل كل شيء، ما هو الغضب؟ ما تعريف الغضب؟ ما هو الغضب؟ نسمع كلمة الغضب، ما هو الغضب؟ عرفوا يا شيخ؟ الغضب أيها الإخوة يعرفه علماء النفس الإسلاميين أنه شعور في داخل قلب الإنسان يسيطر على كل جسده بحيث يدفعه إلى روح الانتقام والرد السلبي السريع. هذا تعريف الغضب. فلذلك أيها الإخوة، أصناف الناس وأنواعهم في موضوع الغضب انقسم الناس لثلاثة أنواع. في قضية الغضب للناس أحوال وأنواع وأصناف وضروب. أما الصنف الأول في قضية الغضب، هناك صنف من الناس لا يغضب. إحنا بلغة الفلاح شو منقول؟ أمنات طافي، بأخرى لغة الفلاح أكثر طافي، لا يغضب إطلاقا. بكل الاختريات حشاشة كلبه ذايبة، هيك بكون العجائز والاخترية ذايبة حشاشة قلبه، ما بتحرك في شيء حتى لو انتهكت محارم الله أمامه. يعني كيف يا اخوانا؟ أحد الشباب بقول لي يا شيخ رأيت واحد من هالشباب بالناس أوادم محترمين بالشر، شاب صغير، كان لي كل الليل وأنا أفتشر أقول لأبوه ولا ما كلش لأبوه. إذا ما قلتش لأبوه أنا غشاش، وإذا بدي أقول لأبوه خايف يقتلوا قتل الموت ويعدموا. شو أعمل؟ قال بالآخر اتجرأت ولقيت الفرصة المناسبة، يومين وأنا أفكر رحت لأبوه
جبت له اياها كل جايب له اياها بطريقه لف مشان يقول له ابنك بسكر، لا بقول له يا عمي احكي يا عمي. إيه؟ قال له احكي شو بدك تقول من الاخر احكي. قال له شفت ابنك سكران، جاب له اياها على بلاطه. قال له شفت ابنك سكران، قال له طلع وشو الخبر الجديد اللي جايب لي اياه؟ ايه؟ قال له شو يعني؟ قال له عقله براسه بيعرف خلاصه. يا سلام، الله اكبر الله اكبر الله اكبر على الغضب لله. هذا ابو ما شاء الله يوم القيامه بفوت الجنه من اعلى درجاتها ان شاء الله بسبب ابنه اللي عقله براسه بيعرف خلاصه. نوع اخر في نفس الباب، مثال اخر، انسان لما يرى بنته بدها تطلع على عرس، شاف بنته بدها تطلع على عرس، شايفها بتطلع عليها وأنوه بفرط ببنته. أنا بدي أسأل كل الأمة، كل الكرة الأرضية، كل المسلمين في شتى الأرض قاطبة إنه لو بنته الواحد تجي دقيقة زعلانة أو واحد مأذيها أو مجروحة أو خادش كلع شعر من رأسها، شو بيعمل؟ دمه بغلا بثور، بده يروح يعمل ويقيم ويحط، والله لو أوريك، والله بهدد بتوعد. فما بالك بمن يسلم بنته للشياطين، شياطين الإنس برضاه على مرة من عينه. شافها بدها تطلع على عرس، تلبست، اتعطرت، حللت شعرها وقامت بكل الواجب الإغرائي، وبجوز البنت جاهلة تحتاج إلى نصيحة أبوها. وين يابا؟ وين رايحة يابا؟ هذا السؤال الوحيد. رايحة على العرس وبتمرق من قدامه هو قدام مفسديون قدام التلفزيون وبدخن وبجت بالسجارة. شو همه الوحيد؟ شو بيسألها؟ سؤال وحيد، وين الغضب لله؟ أين أمة الغضب؟ وانت شو بيسألها وين انت يابا بديش تروحي او وين تاجي روحيك؟ ما شاء الله، هذا السؤال الوحيد اللي بيسألها اياه، وين بديش تروحي يابا؟ وين تاجي روحيك؟ طب انا بقول له والله لو بنته ما روحت على الدار وماتت بهاي الطلعة والله جنة الإسلام ما بفوتها. هاي من على منبر رسول الله، إذا ماتت بنته بهاي الحالة جنة الإسلام ما بدخلها. أفتي من على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، دي نسأل عنها. تعالي يابا، الله يرضى، الغضب لله، غضب لله، الله يرضى عليك يابا، الله يرضى عليك. وين يابا يا حبيبتي رايحة؟ دقيقة العرس بروحش 10 دقائق ربع ساعة بدك اقعد معك يابا. مشان مين يابا هذا مطلعتي شعرك يشوفوه؟ مشان مين لحمك يابا الناس تشوفه يابا؟ يابا مشان مين هذا العطر يابا؟ يابا انا بتحبنيش يابا؟ هيك يحكي معها يغضب لله. يابا مش ابوك انا اللي ربيتك ودرت بالي عليك، تقبلي افوت جهنم من وراك يابا؟ بدك تفوتي ابوك النار يابا؟ في احلم طنش ولا حدا هيك والله قروا لعمرهم قروا، هيك شعاره، هذا بيغضبش، ما عندوش غضب لله. والصنف الثاني ايها الاخوه من الناس هو العكس تماما، اللي بنقول بين قوسين يا اخواننا مقرز، جريس، هذا لغه العوام، واللغه الفصحى هذا الانسان مفرط ويغالي، يعني ببالغ في غضبه. شو بتشوفوا هذا الادمي المحترم يا اخواننا لما وقت الغضب عقله على جنب وفكره على جنب، كأنه عقله بقيمه من راسه وبحطه على جنب، والحكمة بحطها على جنب، بصلي عليهم الجنازة 4 تكبيرات، فيش عقل فيش حكمة، وبيبدأ بس هواه اللي حكمه، هذا بس طب في طب. عشان هيك يا اخواننا الكرام هذول في امثله كثير منهم، كثير. واحد مرته تأخرت في الأكل، روح من الشغل، طيب حلو تأخر. في ناس أبوي محمل جميلة مرته وأولاده إنه بيجيب لهم أكل، لأنه وحياة الله إشي غريب، محمل أولاده ومرته جميلة إنه بيشتغل وبيجيب مصاري، محملهم جميلة إنه بيشتغل. لا، بالمناسبة يا أخوانا واجب إعالة، مش مستحب، واجب إعالة المرأة والأولاد على الأبو. وبالمناسبة مناش احنا نعين النساء، لأن الكلمة لازم تتوضع، كل احترام للمرأة اللي بدها تعمل باللي بقوله. إذا المرأة معاها مليون دولار تقدر ما تعطيش جوزها ولا شكل منها، بالمناسبة هذه الفتوى، وإن أعطته فكرم منها. ليه؟ لأنه واجب على الأب إعالة البيت، واجب
واجب فرض عين وينكسر الله بحاسبه. طيب أخرت العشاء عليه نص ساعة، وين هيك؟ عضربوج طالق. يا الله ما أكثر الطلقات يا أخوان. تعرف شو أكثر قضايا بتنعرض علينا في هاي الأيام؟ أكثر قضايا بتنعرض علينا هذول الشهرين أكثر قضايا طلقات. قالت تسرعت، طلق يا سلام، طلق، أنهى حياة مشانه غضب زعل نرفز. وين هاي بتنصرف؟ عشان هيك النبي صلى الله عليه وسلم بيقول 3 جدهن جد وهزلهن جد، جدهن جد وهزلهن جد، اللي بيقولن عن جد عن جد وعن مزح عن جد. الطلاق بقولها لمرته طالق، العتاق هذول اللي بقوا يحرروا العبيد وكل عبد روح انت حر، والاسلام اللي بيشهد لا اله الا محمد رسول الله جد ولا مزح صار مسلم. يا احبتنا الكرام، وفي صنف من الناس اللي للاسف الشديد بلغني، بعض المعلمين في المدارس، المعلم لازم كقدوه، كل احترامنا للمعلمين، في معلمين ابطال والله يا الله بموت عليهم الاولاد، بحبوهم صبورين خلوقين قلوبهم واسعة. إن الولد تنرفز تعصبا شاغب بأخذه عكد عقله بيجي معاه زي ما هو معاه، بينزل هو لمستوى، لأنه الولد بيقدرش يطلع لمستوى المعلم، لازم الكبير ينزل لمستوى الصغير صعب يطلع لمستوى الكبير، بيقدرش. وفي معلمين يا أخواننا بلغني كثير من طلاب إنه معلم بتنرفز وبسب الذات الإلهية في داخل الصف. يا اخوانا شيء غريب، معلم مربي اجيال يكفر في داخل الصف يسب الذات الالهيه، وفي ناس بتعرف عنه ساكته. يا اخوانا والله الذي لا ينام هذا الانسان ما لازم يظل 5 دقائق يعلم اولادنا. انا بشرفنيش ابني يعلمه معلم من هالنوع، عن نفسي لا يشرفني ان يقف امامه معلم يسب الله والذات الالهيه امامه، لا اتشرف حتى بمعرفه انسان من هالنوع. قال ماله شو قالوا؟ قال يرقعوا